بالأمس يا سعادة النائب برزت كتلة الإصلاح. بصراحة أنا حاب برضو اليوم تبينوا وجهة نظركم. أنا سمعت مقتطف لفيديو حضرتك حكيت فيه المبررات التي دعتكم لعدم التصويت مع فصل أسامة. أنا تمام. شخصيا بعتقد أنه مش لازم كل مجلس نواب يكون شقفة واحدة وقلم قايم، لازم يظل فيه شوية معارضة. لكن اليوم ألا تخشى أستاذ صالح أن يستغل البعض عدم تصويتكم بفصل النائب أسامة العجارمي، وكأنكم تؤيدون ما قاله أسامة عن قتل الملك وعن الزحف لعمان وعن خراب البيوت؟ لا يا سيد، نحن لما اتخذنا قرارنا مش مشان نطفي الشرعية على التصويت. جميل. احنا اتخذنا قرارنا لتعزيز دولة المؤسسات والقانون، بحيث لا يتعرض أي إنسان لانتهاكات لا القوانين ولا التشريعات الأردنية، ولا يتعرض نائب تحت القبة لأي حديث. لو حصل مع أي زميل من الزملاء ما حصل، سنكون نفس موقفنا من أقصى اليمين لأقصى الشمال. هذه ثوابتنا، وبالتالي نرى ووجدنا أن ما تم يتعارض مع القانون النظام الداخلي. أنا داعي لاجتماع يا أخي حسام، وأنت تذكر الله، أنا داعي لاجتماع كمجلس يوم الاثنين اليوم، وحاط على جدول أعمال الاستقالة المقدمة من زميلنا أسامة. والساعة 11:30 بيحكوا معي بيقولوا لي ترى لا احنا في عندنا اجتماع استثنائي اليوم. طب أنا اللي بالعقبة بالله عليك، واللي في الطفيلة ولا في الكرك مرتب أموره، كيف بدي يجي بعد 4 ساعات يلحق الاجتماع اللي فيه؟ معناته أنا حرمت عدد من زملائي اللي تغيبوا من حضور هذا اللقاء والمشاركة في اتخاذ القرار. هذا من ناحية. والنص بالمادة 84 يقول أنه يجب أن تتبلغ موعد الجلسة وجدول الأعمال قبل 48 ساعة إلا حالة الضرورة. ووجدت أنه حالة الضرورة مش متوفرة لأنه عندي جلسة في اليوم التالي. بس سعادة النائب عفوا يعني ألا تعتبر أنه التهديد اللي بدر من النائب أسامة العجارمي وأن دعوته للعشائر لأن تأتي لمضاربهم في عمان، ألا تعتبر هاي حالة ضرورة بالسياسة الأردنية؟ الضرورة إذا بترجع لنص المادة 13 من الدستور والاجتهادات القاضية فيما يتعلق في حالة الضرورة، سجدد أنها لا تنطبق. بعدين شو العلاقة؟ أنا الآن شفت بقول لك، أنا الآن لو إجيت وقدمت الاستقالة وقلت أن الزميل قد قدم استقالته، بتريحني وبتريح الشارع المنفعل، الشارع اللي أنا بدي أسكته. من واجبي أنا ما بقراهاش من نظرة ضيقة، أنا بنظرها من نظرة شمولية. أنا زميل قدم وريحني وقال أنا بدي أقدم استقالتي، وبقول والله يا جماعة الزميل قدم استقالته وتنتهي به. طب أسألك سؤال سعادة النائب، بس أنا بدي أمشي معك وأحاورك. أنا لا أتبنى وجهة نظر، أنا بحاول أحاورك بعد إذنك. نص الاستقالة اللي قدمها النائب المفصول أسامة العجارمي كان نصا هو يخاطب جماهير الشعب الأردني ولا يعترف بشرعية البرلمان ويقول برلمان الملك. فإذا الموافقة على الاستقالة ستصبح نص الاستقالة إحدى وثائق مجلس النواب. لا يا سيدي، احنا اتفقنا أن الاستقالة الصحيحة هو موجهة لرئيس مجلس النواب. إذا قرأت الفقرة الأخيرة كانت الاستقالة موجهة لرئيس مجلس النواب. نعم. فبالتالي من حيث الشكل قبلت، لكن كان يتوجب يا أخي حسام، وأنت رجل يعني أنا سمعت لحوارك الرائع جدا، أنت محاور جدا وبتحرج ضيفك. لا العفو، لغزارة العلم والفقه. أستغفر الله وأنا بعتز في ذلك. بس أنا اللي بقوله أنه أفضل إني أقول هذه الاستقالة وأوافق عليها أو أرفضها أو إني والله أقدم قبل بيوم بناء على مذكرة مقدمة من عدد من الزملاء وأقوم بفصله. طيب أقول لك لو إجيت قلت حسب الاستحقاق القانوني والنظام ده أن الزميل قد تقدم باستقالته إلى المجلس حسب الاستحقاق الدستوري والقانوني، نحن نرفض هذه الاستقالة، وبالتالي نحن نصوت على فصله. على فصله. أيوة. على فصله. كان بتريحني وبتريح المؤسسات إذا مشان أوضح الفكرة. أما موضوع سيدي ما قالوا لا أنا ولا أنت ولا الطفل الصغير وقلناها في كلماتنا بلقاءاتنا بالفيديوهات النشرات، نحن لا نقر أي مساس لا برأس الدولة ولا بالدولة. وإحنا وقلت ودعيت امبارح عبر الرسالة وطلعت قنوات فضائية، نحن نحرص نداء
لكل عشائرنا وأهلنا ضبط النفس، وهذه مصلحة وطن، ونقف جميعا في صف خندق الوطن لنتوحد، لأنه في مشروع صهيوني أمريكي. والله يا أستاذ حسام أن الذي استفاد من هذا الصهيونية والله. العدو الصهيوني بالدرجة الأولى. وإحنا شايفنا العدو الصهيوني إعلامه باش نحرب على الأردن، فما أحوجنا للعقلاء. وين العقلاء؟ وين الحكماء ينهوا هذا الخلاف وبهدوء؟ هذا ما قمنا فيه لأجل الدستور والقانون. فبالتالي يعني نحن مرتاحين انه عشائرنا هذول نفتخر فيها ونعتز فيها. لا يضيرنا انه نفتح حوار، ما يضيرنا انه واحد شخصيه وطنيه موجوده اقول له مسؤول مخابرات او استخبارات او قصد، يا اخي انت قادر على حل مشكله، تواصل مع هؤلاء وقد كان ذلك. فنحن الاصل مجلس النواب ان يكون صمام امان، صحيح، لا ان يساهم، ونحن نبدا بحوار هادي وهادي في مصلحه الوطن. الوطن عزيز وغالي علينا. بالله عليك بعد الحادث انا بقول ما جرى في تحت القبه بالامس يعني غذى الخلاف اكثر، ولكن لو عالجته بهدوء وجبت الزميل وكذا. طب انا بذكر عاطف الطرابنة، واحد طلع عليه على المنصه، والله يا استاذ حسام طلع عليه على المنصه، وبتعرف عاطف الطرابنة له مركزه ونفوذه، والله تعامل مع القضيه بهدوء، منعوهم من حضور جلسه والجلسه التي تليها وبهدوء وانتهى الموضوع. طب بالله عليك اللي قال عن الدستور بدوس عليها وما شابه ذلك، طب ما هي هذه اخطر من قال العباره اللي انا بحب. هو سعادتك يمكن الفكره انه انت تتحدث عن امور اجرائيه ومعك حق فيها، لكن الدستورية في خلاف حولها يمكن، لكن بيظل الموضوع موضوع انه صار في خرق لمنظومة قيم عندنا بالمجتمع الأردني، وكان في خشية أن تتفاقم الأمور. على كل حال ما جرى. أنا لماذا اتصلت به الأستاذ صالح العرموطي؟ أولا لأن هنالك من يحاول أن يربط ويفسر موقف كتلتكم وكأنه توافق مع أسامة على ما قاله عن الملك، وهذا ما أحب أن توضحوه بصورة جلية للناس. ما بقبل أي إساءة لا من أسامة ولا من أي مواطن ضد الوطن وضد أمنه وضد سيادته. إحنا مصلحتنا المصلحة الوطنية أن نكون فريق واحد. الملك لما طلعنا عليه ككتلة إصلاح في الدورة الماضية قلت له أنا ما بحب أمدح الأنظمة، لكن بس بحب أقول لك أنك عندما أصدرت قرار للحكومة ونحن ككتلة إصلاح وكحركة إسلامية نقول أننا معك بالباع والذراع، لأنك أصدرت أوامر للحكومة بإلغاء اتفاقية البقورة والغمر. جميل. ودخلنا التاريخ في ذلك. احنا معارضتنا اللي ما بيفهموها معارضة راشدة تصب في مصلحة وطن. نعارض يا سيدي سياسات حكومة ولا نعارض الدولة. جميل. واللي عارض الدولة الأردنية فليذهب إلى الجحيم. هذه قلتها من 30 سنة وأنا نقيب المحامين. هذه سياستنا وهذا قرارنا الراشد والحكيم. لذلك احنا درسناها بعمق فوجدنا المصلحة العامة. يعني أنا وازلنا للمصلحة العامة. هل المصلحة العامة تتطلب أن نتخذ هذا القرار؟ قلنا أن المصلحة العامة تتطلب مثل اتخاذ مثل هذا القرار اللي أنا أعتقد وزملائي في كتلة إصلاح اعتقدنا جازما أنه هذا يخدم الوطن ويحرص على وحدتنا ونصبح طرفا في حل النزاع، في حل النزاع في الوقت الصعب الذي يمر. أما في ناس أكيد مش معجبهم. نعم. لو أنك يعني بجوز تقول والله لو طبقة الأزون الخزقة بقول لك الحركة الإسلامية، والحمد لله الحركة الإسلامية هي بتحقق انتصارات في غزة، واللي كانوا ينتقدوا الحركة الإسلامية وحماس اليوم قاعدين بيمدحوا والثناء العطر لمسيرة بطل التخابر مع حماس، بطل تهمة يا سيدي اليوم. لا بطل تهمة. نعم. نعم الحمد لله. نعم. والله أنا سمعت المذيعين كلهم ربطوا بين الخبر كانوا يهاجموا ويسبوا حماس وبين ما قالوه الآن. الحمد لله هذا بداية الحقيقة وحدة صفنا وجمع كلمتنا. طيب. احنا اليوم نشتت صفوفنا، وبعدين الدولة قوية مش عايزة انها تتخذ اي قرار او موقف من هذه المسألة. سؤالي الأخير سعادتك، اليوم دعوات الملك للإصلاح أنا بتمنى أن تكون فعلا دعوات مرتبطة بواقع عملي ومرتبطة بزمن ينجز، وإلا الأردني بظل يتنقوز لأنه المقروص بيخاف من جرة الحبل. كيف تنظرون أنتم في كتلة الإصلاح لدعوات الملك، وما هو حجم الاشتباك مع هذه الدعوات بحيث أنه يكون في مساهمة وفي مشاركة فاعلة وحقيقية؟ شوف يا سيدي ومختصر عنوان، إذا توفرت الإرادة السياسية للإصلاح سيكون هناك إصلاح. بس بتجربتي وأنا شاركت في لجنة الأجندة الوطنية وعملنا حوالي 1000 صفحة محور العدل ومحور والسياسي والكذا وكذا، ولم تخرج هذه النتائج. عملنا الأردن أولا ولم تجد إلا الإعلانات والكلفة العالية.
الحوار الوطني اللي عملوه حتى كان نقاط بسيطة جدا. تعرفوا احنا في اللجنة وانا بقولها علنا محور العدل والتشريع، كان الله يرحمه حكمة كونها الميثاق الوطني. طبعا عندي ميثاق وطني جامع للكل. انا اذا في مشاركة يجب ان تكون مش مختصرة عايل لي مدير المكتب الملك او غيره. انا بدي مشاركة شعبية، احزاب، نقابات، مؤسسات مجتمع مدني، من المعارضة. اقول لك انا بدي من الشارع. الناس الان المواطنين اللي بالشارع بختار نوعيات منهم لأكون مشاركة كاملة، لأخرج في هذا البلد في هذا الظرف في قانون انتخاب جيد يرضى عنه الناس، في قانون أحزاب، في قانون اللامركزية والبلديات. بطلوا عن الإدارة المحلية، هلا رجعونا القانون بقول البلديات ولغوا الإدارة المحلية يا أستاذ. هو سعادتك مين اللي سحب القانون من مجلس النواب؟ القانون قدم أيام الرزاز وبعدين رجعت الحكومة الحالية سحبته قبل ما يعرض عليكم. تمام. شوف التناقض. نعم. لذلك مصلحة البلد مهمة. إذا أنت بتعمل إصلاح سياسي لما تكون تفوض صلاحياتك، أما أنا أعزز صلاحيات بدي تعديلات دستورية. شوف مثلا المادة 67 بالمجلس على تفسير الدستور لا يجيز للأحزاب أن تعمل قائمة لوحدها، وفسرته. طب عدل الدستور يسحب الصلاحيات 100%. لابد أن يجوز أن يكون صحيح. اللي مثلا للملك إنه طب ما يكون بعين مدير الدرك ومدير المخابرات ومدير كذا وكذا، وهو بصادق على القرار، ولما يرفع التليفون بخليها. ليش اخليها حتى ننظر النظرة انه يا عمي القرارات كله مثلا بيد الملك؟ اعملوا اصلاح سياسي. والملك قال لما عدلوا 43 مادة بالدستور، الملك قال نتيجة الشارع والموقف الشارع استطعنا أن نعدل مواد دستورية، مش مشان مجلس النواب ولا غيره. فمجلس النواب يا سيدي له دور مهم وتشريعي، لكن نبلش بعضنا كل واحد يقول إذا أنت ما صوتش أنت مش وطني. مين بيزود علي بوطنيتي؟ أنا طول عمري وعاشق لبلدي وأمن، وما فيش إن غير هالبلد وما فيش إن مصير. والشعب الأردني من أرقى الشعوب في الدنيا، حافظ على كرامته رغم فقره ورغم جوعه ورغم حرمانه، يحافظ على بلده أمنه واستقراره. والحمد لله الملك الله يرحمه الملك حسين مات وهو يتغنى بالحركة الإسلامية، مات وهو يتغنى بالأحرار. ولما كان واحد يزعل يا أستاذ حسام كان يروح يزوره في البيت ويطمئن عليه، ما كان يشارك في كل